سلام البنات، اليوم ندير معكم السيرو ديال الاطفال، الخاص بالاطفال حتى الكبار تا هو تينفعهم بالخزامه. واحد السيرو غزال يعني بتجربه زوين للاطفال. كما هنا تلاحظوا عندنا سنيده، هنا كاس ونص ديال الشاي. اي كاس عندكم تاع الشاي صغير، تيكون صغير ماشي تاع العنبه، يكون صغير. غديروا كاس ونص تاع سنيده، وغادي نشد واحد الكاس الماء. ها هو كاس الماء كبير، غادي نضيفوا عليه. والخزامه كاس ديال الشاي، حتى هي كاس ديال الشاي غادي نشدها وغادي نقيها ونغسلها. حبيباتي، ها الخزامه كما لاحظتوا تنقيها. كما قلت لكم راه كاس ديال الشاي ماشي تاع العنبه، يعني اصغر منه. هذا راه تبارك الله لانه عامر. وكذلك اللي ما تيبانش ملي تديروا في الطبسيل تيبان يعني بكثره. غتشدوا هذا غتنقيوه كما انا غادي نقيه وغادي نغسلو، غادي نصبو على الماء اللي درنا. كما لاحظتوا غسلناه، وعندنا هنا 7 الوراق تاع الكاليبتوس غسلتهم حتى هما، غادي نضيفهم في يعني في الاناء. حبيباتي، ها هما الكاليبتوس والخزامه مغسوله جيدا، وتغربلوها، راه غربلتها حتى هي. وحبيباتي، ها هو غادي نديرها دابا على العافيه مهيله. نعم، عافيه تكون مهيله بزاف، ونخليوه هذاك الشيء حتى يعقد. نتوما عارفين غيوليو يسيروا، يعني غادي اللون ديالو غادي يتغير، وغادي نوري لكم بطبيعه الحال من غيتغير لونه. ومنها يعني غادي نكمل معكم الوصفه حتى الاخر ان شاء الله. من بعد ما طبخات مزيان تبقى هي داك السيرو. ها نتوما شوفوا، غنخليها حتى تبرد، ومن بعد غادي نصفيها في قاروره ديال السيرو. وحبيباتي، حصلنا على هذا السيرو، درتو في هذه القرعه سوداء من افضل ما شاء الله. غادي نحلو معكم بسم الله. وكذلك درتوه هنا باش تبان لكم. شوف، غادي نكب لكم ما شاء الله. شوفوا السيرو كي داير. ها السيرو ها هو بسم الله. ضروري نحركوه ضروري نحركوه باش الخطوريه تهبط. راه نتوما عارفين تتصفى. هانت شوف القوام. شوف، هذا هو السيرو للاطفال. بغيت ندير لكم في القاروره ونكب نعاود نردوه هنا في السيرو. المهم تشوفوا النتيجه، شو اللون ديال الخزامه. كذلك الكاليبتوس درنا كما لاحظتوا 7. شوف ما شاء الله، هذا هو السيرو تاع الاطفال. غزال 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 تاع الكحه والسعال، وكذلك التنخيمه، وكذلك العيالات اللي عندهم مشكل ديال عندهم البرد، عندهم البرد الرحيم، وعندهم فنبوله حاشاكم، يعني عندها السيروم متعدد الاستعمالات. رائع يعني تشربوه بتغمض العينين. شوفوا الخطوريه، شوفوا ما شاء الله، مصاوب على حقه وطريقه. وها هو حصلت على قاروره وشويه كما شاهدتوا. ونتمنى يعجبكم، وما تنسونيش باللايك والشير، وكذا تبارطاجيو مع الاحباب. مرحبا بكم دائما.